حسين الشحماني، خلينا نشوف صوره اخرى، تمام؟ خلينا نشوف باقر. خويا، هذا الزلمة جاك من العمارة لين يدور عليك ما لقاك. ظلت بس المنغوليين والله. انا ما نتنمر حتى لا. لا اتنمر، هو خليه يقعد ويسكت، خليه يقعد ويسكت. اشقك واشقك، عركة بالواتساب ما عنده، عوفه، ما اعلق عليه. والله ما اعطيه اكبر من حجمه. اي صح. هذا حتى المنغول يرد عليه يعزل. هسه انا شوف لغيره. اقول لك لا، مو اشوف لغيره، بس ما يصير حسين يوم ياكل عليك الصح. عبره. الصح. عبره، لا سطره وعدل وجهك. تحياتنا الباقر، طبعا الباقر ظلت علي، تعال انت. الدولة عليك. والله. الدنيا عليك. والله. صح عليك. فوق ضيم الدنيا هم انت علي، فوق ضيم هي ظلت على باقر.